قصيدة وصلت الشعب للما نريده يصير، وصلت الشعب للما نريده يصير، وحكينا شقد ولكن وين الحكاية؟ نصحنا وقلنا خلي عيونكم على الناس، هذول بصوتهم صعدوكم الباية، وعلى طيبة قلبنا تحايليت هواي، بأثر تربة انخدعنا وبالمصلاية، وعلى طيبة قلبنا تحايليت هواي، بأثر تربة انخدعنا وبالمصلاية، وعلى اسم الله انتجيت وميليت الدين، على اسم الله انتجيت وميليت الدين، ولبست الدين حجة وللنهب غاية، وهم بينا الذنب، هم بينا الذنب، ما كنا نسمع زين، ونسد حلوقنا الخاطر الملاية، وصحينا على الوضع صح جينا متأخرين، صحينا على الوضع صح جينا متأخرين، صحيح احنا ورد بس عندنا سلاية، وبعد ما ننخدع، وبعد ما ننخدع بينت على المكشوف، وحيل توضحت وتفسرت الآية، وبد ما ننلدغ وتضم راسك وين، ترى العربيد يطلع لو عزفنايه، ولا يغرك بعدنا، ولا يغرك بعدنا وتنخدع بالشوف، تصح مرات هم تكذب المراية، تفرقنا تفرقنا ولكن هسه متوحدين، على قبة ظلمكم جينا مشاية، توحدنا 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 على حبنا، وهسه متحدين، وعلى قبة ظلمكم جينا مشاية.